يا ليت وابوه يوم قرر يجيبه رقد من مشيته تعرف انه غلطة العائلة. قال الحمد لله لا جدي اكل حق حد ولا تسجل بجنب الشله الطايله، وابي له الحمد ربنا وما مد يد بالرغم كانت ظروفه طالعه نازله، وانا احمده حمد لا يحصى ولا له عدد، عايش بجوده ودعوه روحي الفاضله، جالس احاول اكل للناس كامل سند لكن معي ناس بيجولي وهي قافله، اقول لهم ايش ولا ايش ما فيش رد، الناس بتشوفها خضراء وهي قاحله، ما عاد فيني مساحه للزعل والنكد، قولوا لمن قرر الفرقه عن اشتاق له، حي الله اللي بقى والله مع من بعد، حلفت ما عاد راضي حد ولا جامله، دنيا بتاخذ عطايا الناس من دون رد، نمشي وراها ونعشقها وهي زايله، والعافيه كنز يعرفها عليل الجسد، بس اغلب الناس عن جل النعم غافله، لا يعجبك يا غبي في الناس كثر العدد، ركز بمن ترتكي في اللحظه القاتله، لا تنتظر من حدا يبقى على ما وعد، ما تعرف الشخص الا يوم تحتاج له، الله لا عرفك معنى نفاذ المدد، والفزعه اللي تجي من ناس متخاذله، اخرج من الصعب والشده وقلبي اشد، حافظ دروس الحياه وايامها كامله، والغابه اللي بتتمنى سقوط الاسد عتموت داخل تجارب كلها فاشله، مهما الحياه عاندتني والدبور احتشد، حاسس بان النهايه باتكون عادله، والبعض بيشوف لا صحني وكل حسد يضحك بوجهي وانا داري بما داخله، لو حاسدي شد نفسه يعرب واجتهد اني بنذكر نجاحاته بدل باطله، والبعض فوقه ثقالة دم تملي بلد فارض وجوده ولو ما حد بيرتاح له، والبعض ما عاد تدرى بنت ولا ولد، يا ليت والاسم ذي سموه يستاهله، يا ليت وابوه يوم قرر يجيبه رقد من مشيته تعرف انه غلطة العائلة. وسلامتكم.